البلح الناشف أو التمر المجفف. وهو سعراته الحرارية عالية فيجب الانتباه عند أكله. تعالوا نتعرف مع بعض على السعرات الحرارية في البلح الناشف أو التمر المجفف والقيمة الغذائية كمان. القيمة الغذائية في البلح الناشف أو التمر المجفف للجرام الواحد: السعرات الحرارية 3 سعر حراري، بروتين 2 من 100 جرام، كربوهيدرات